انسي اي طريقة عملتي بيها المكرونة النجرسكو، بأسهل وأبسط طريقة هتعملي صينية مكرونة نجرسكو غرقانة بالصوص طعمها يجنن. تعالي نشوف عملنا الجمال ده كله ازاي. حلة بقى كده وفيها مية سخنة وشوية ملح، وانزل بقى بالمكرونة سباكيتي واسيبها تتسلق. طاسة ومكعب من الزبدة، وعندنا صدور فراخ مقطعينها مكعبات، ملح وفلفل اسمر وسبع بهارات وبهارات فراخ ومعلقة صغيرة من البابريكا، وابدأي كده شوحي الفراخ لحد ما تلاقيها كده غيرت لون وبدأت تستوي معاكي بالشكل ده. بنزل على الفراخ بتاعي كده ببصلاية متقطعة صغير وفلفل اخضر وفلفل الوان لحد ما الخضار بتاعي بيدبل. طاسة بقى وبنزل بمكعب من الزبدة وعليهم معلقتين كبار من الدقيق، وببدأ ان انا اشوحهم كده لحد ما تلاقي بقى ساحت كده الدقيق وتحمص معايا. كوبايتين من الحليب الساقع وادوبهم كده، وكوباية من سلق المكرونة وملح وفلفل اسمر او اسود، ومعلقة من الكريمة اللباني هتنقلها في حتة تانية خالص. انزلي بقى بالفراخ بتاعتنا والمكرونة اللي احنا سلقناها، وانزلي بقى بالكلام ده كله كده قلبيه على نار متوسطة لمدة 5 دقايق بالظبط. بايركس بقى وبنكون دهنينه مادة دهنية، وبنزل بقى عليها بقى بالخليط اللي احنا عملناه من المكرونة النجرسكو. وانا هنا بقى بحب احط على الوش كده شوية زيتون، والخطوة دي اختيارية. بحط بقى جبنة موتزاريلا، والناس اللي بتسألني على نوع الجبنة اللي انا بستخدمها، انا بستخدم جبنة موتزاريلا الحريف يا جماعة. بدخلها بقى الفرن على درجة حرارة 180 في الرف الوسطاني، وأول ما بتاخد اللون الجلد الخطير ده بطلعها بقى بالجمال وبالحلاوة دي. عايزة أقول لكم أحلى مكرونة نجرسكو هتاكلوها في حياتكم، بجد خطيرة وتجنن، لازم تجربوها. ولو عجبك الفيديو لايك وشير وسبسكرايب لقناتنا. أشوفكم في وصفات جاية كتير مع هبة إبراهيم. باي باي.